السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله في هذه الفيديو غندير معكم سوليسيون ديال واحد ليكزارسيس في لو كور ديال لا فورس الكترومagnétique ولا لا فورس دو لا بلاس. دونك اللي باقي ما شافش الكور دونك حاول انه يمشي يشوف الفيديو ديال الكور عادي يشوف معايا السوليسيون ديال هذا ليكزارسيس. بيان سور نخلي لكم لو لين ديال الفيديو في الديسكريبسيون هو او لو لين لهذا ليكزارسيس هذا ان شاء الله. نبداو. Donc on considère le montage expérimental représenté dans ci-dessus dans lequel AB est une tige homogène de longueur L égale 20 centimes et de masse M égale 12 mg. Donc كاين هذا المونتاج هذا عطاكم كاين واحد لو تيج AB وهذا لو تيج AB. Donc longueur ديالو يعني من A حتى ل B هي L grande L. Bien sûr عنده واحد لا ماس اللي هي 12 mg. Capable de tourner sans frottement autour d'un axe fixe delta horizontal passant par le point A. Donc normalement هاد لو تيج هذا في هاد البوان A كاين هنا واحد لاكس دو روتاسيون، هنا كاينه دلتا واخا ما دايرينهاش، دوك هنا كاين دلتا يعني هاد لو تيج هذا اللي كابابل دو تورني يقدر يدور في هاد البوان A هادي. La tige passe dans l'interfère d'un aimant en U, créant un champ magnétique uniforme qui s'atteint sur une longueur D, petit d égale L sur 4. Donc normalement في البارتي هادي اللي كاين هنا بهاد الخطوط المتقطعة كاين واحد لو شون مانيتيك اللي هو بي، وهنا كاينه داك العلامة فوا. دونك نتوما عارفين شنو كتعني هاد فوا، يعني لو شون مانيتيك اونترون يعني داخل الا كانت فيها بوان دوك غتكون سورتون يعني جاي العامة. نورمالمون هاد لو شون مانيتيك داخل اونترون دون لو بلان، دونك داخل في لو بلان. دونك لو شون مانيتيك كاين غير في هاد البلاصة هادي، وبيان سور هاد لا ديستانس اللي كاين فيها لو شون مانيتيك هي دي. متفقين؟ دونك لو شون مانيتيك ما كاينش في لاتيج كامل من A حتى ل B في لونغور كامله، كاين غير هاد البارتي هادي اللي هي دي اللي كتساوي L sur 4. Comme indique la figure ci-dessus, قالك l'axe de symétrie de la région au régime de champ magnétique se trouve dans une distance h de point A. Donc normalement هاد لو شون مانيتيك هذا يعني هاد البارتي ولا هاد ليسباس اللي فيه لو شون مانيتيك كاين فواحد لا ديستانس اللي هي h بارابور ل A. دونك بعدنا بواحد لا ديستانس اش عاد كاين داك لو شون ماغنيتيك، وهاد اش راه كاينه عافاكم شوفوا في الميليو. دونك اش هي ما بين ا وما بين الميليو ديال هاد لو شون ديال هاد ليسباس اللي فيه لو شون ماغنيتيك. Lorsqu'on ferme le circuit, bien sûr هنا السيركوي راه اوفير، دونك ملي غنسدو هاد السيركوي هادي دونك غيدوز ليه واحد لو كون الكتريك. Donc lorsqu'on ferme le circuit, un courant électrique continu d'intensité I égale 10 ampères passe dans la tige de point B au point A. Bien sûr, غيمشي من le point B vers le point A. Donc هنا le sens ديال I donc غيكون طالع الفوق. donc غنحاول نمثل لكم هنا I. donc I donc هي هادي I vers le haut. وبيان سور علاش غادي ندير A لحقاش الا تبعنا منين جاي هاد لو كون الكتريك راه جاي من هنا. دونك بيان سور هذا هو البول بوزيتيف ديال الجينيراتور وهذا هو البول نيجاتيف. حنا عارفين بان الالكتريك كيخرج من البول بوزيتيف، دونك هذا غندير لكم هنا بلس وهنا موان. وبيان سور حنا عارفين بان لو كون الكتريك كيخرج من البول بوزيتيف ديال الجينيراتور. دونك ملي يخرج من البول بوزيتيف غيدخل في هذا الميركور. دونك سي ان ليكيد ولكن تري كونديكتريس ديال لو كون الكتريك، دونك كيدوز مزيان لو كون الكتريك. دونك غيدوز في الميركور ومن بعد غيطلع في هاد لو تيج. دونك لو كون الكتريك غيكون طالع دونك فيرو. قالك لورسكو هاد لو كون الكتريك باس في هاد لا تيج دو بوين A au point B, elle s'incline d'un angle alpha 40 degrés puis il se stabilise. نورمالمون هاد لا تيج هذا ما يبقاش بلاصتو، غادي يوقع له انكليزيون يعني غادي يبعد من بلاصتو. دونك سواء على اليمين سواء على اليسار بواحد لونغل اللي هي 40 دوغري. من بعد غيبقى واقف يعني ما غيرجعش بلاصتو. دونك غيوقع له لانكلينيزيون يعني غيبعد من بلاصتو، غيديفيي من بلاصتو، ولكن غيبقى واقف سواء على اليسار سواء على اليمين. اول سؤال قال لك quelle est la cause de l'inclinaison de la tige? Justifiez votre réponse. دونك علاش هاد التيج هذا دوك يوقع له واحد لانكلينيزون ديال par rapport à la position stable ديالو ولا par rapport à la position initiale ديالو. bien sûr كاين واحد لا فورس اللي دات له هاد لانكلينيزون. دونك هاد لا فورس شنو هي؟ دونك الا عقلتو حنا اصلا كنقراو الدرس ديال لا فورس الكترومagnétique. فورس اللي ادات انا دار ليا لانكلينيزون ديال هاد التيج هي لا فورس الكترومagnétique ولا كتسمى لا فورس دو لا بلاس. قال لك جيستيفي فوتر ريبونس.
دونك بيان سور علاش كاينه لا فورس دو لا بلاس؟ قلنا باش تكون لا فورس دو لا بلاس خصني جوج الحوايج، خص يكون عندي لو كون الكتريك وخص يكون عندي واحد لو شون مانيتيك. بيان سور هاد لو تيج هذا في هاد البارتي هادي دونك كاين واحد لو كون الكتريك، دونك كاين الباساج دو كون الكتريك دون لا تيج. اون بليس هاد لا تيج هذا est placé dans un champ magnétique. Donc, هذه هي la justification de réponse. Donc, السؤال واحد donc هي normalement هي la force de la place. Donc, la force de la place. Bien sûr ما نديروش بزاف على كتابتي، راه كنحاول نكتب راكم عارفين. و bien sûr علاش كاينه la force de la place justification de réponse parce que la tige est placée dans un bien sûr est placée dans un واحد le champ magnétique et parcouru par un courant électrique continu. Soit le point C, point d'application de la force qui a provoqué l'inclinaison de la tige. Indiquez sur la figure la position de ce point en justifiant votre réponse. Puis représentez cette force dans la position verticale de la tige. Donc, quel est le point C? Il y a point d'application de la force. Bien sûr, la force de la place ou la force électromagnétique. Indiquez sur la figure la position de ce point en justifiant votre réponse. فين غتكون هاد البوان هادي؟ بيان سور الا عقلت بان في البوان دابليكاسيون ديال هاد لا فورس دو لا بلاس، البوان دابليكاسيون ديال لا فورس كتكون في لو ميليو ديال لا بورسيون ولا ديال لا بارتي اللي كاينه دون لو شون مانيتيك. دونك شنو غنديرو؟ غنمشيو للبارتي اللي فيها الشون مانيتيك. الشون مانيتيك كاين هنا، دونك كاين بارتي دو لا تيج اللي فيها لو شون مانيتيك هي غير من هنا لهنا، متفقين؟ دونك هادي هي لا بارتي. هاد لابارتي هادي غنقلبو على الميليو ديالها، دونك غنشوفو غنديرو في الوسط. دونك الميليو بيان سور غيكون تقريبا هنا، دونك هادي غتكون هي بوان سي. دونك غنحاول نديرها لكم. دونك في الميليو يعني هنا، دونك هنا غتكون هي بوان سي، صافقين؟ دونك بوان سي غتكون هي في الميليو ديال هاد البارتي هادي اللي فيها لو شون مانيتيك بي. دونك حنا درنا البوان بي، من بعد قالوا لنا زعما سالنا السؤال قال لك بوي ريبريزونتي سيت فورس دون لا بوزيسيون فيرتيكال دو لا تيج. قال لك ملي يكون هاد لا تيج فيرتيكال يعني هكا غنريبريزونتيو هاد لا فورس دو لا بلاس. بيان سور باش نريبريزونتي لا فورس دو لا بلاس خصني نعرف لا ديريكسيون ديالها. باش نعرف ديريكسيون لو سونس بيان سور غنخدمو لا مان دروات. دونك لا ريغل دو لا مان دروات شنو كتقول لا مان دروات؟ كتقول بان اي يعني لو سونس ديال اي كيكون هو البوس. يعني دابا نتوما انا كنشرح ضغطو دوك تلقوا يدكم ديال اليمين لا مان دوات، في البوس ديالكم غديروا بان البوس طالع الفوق، بوس فيغ لو اي طالع الفوق هي البوس، بوس غديروا بان البوس طالع الفوق. ثاني حاجه في الاندكس كنديروا بي، دونك كنديروا لو شون مانيتيك بي. دونك قلنا في البوس كنديروا لو شون مانيتيك بي. هنا لو شون مانيتيك داخل vers le plan entrant ماشي sortant. بيان سور نتوما البوس شنو هي entrant يعني غديروها غاديه لهيه ماشي vers ليكم، نتوما ماشي جايه لعندكم، غديروا انها غادا اون فاس ديالكم. دونك البوس حاولوا انكم ديروه انه غادي ماشي ليكم، العكس انه غادي بحال اللي كتانديكي شي واحد قبلتك، متفقين؟ وغتطلقوا الماجور ديروا بيدكم شويه ليكم. اكس تكون طالعه الفوق، بي خصها تكون غادا لهيه. الا درتو بيربونديكولار على هادو بجوج غيعطيكم هي لا فورس دو لا بلاس. بيان سور غتلقاوها بانها غاديه لليسار، دونك غادا في هاد لو سونس هذا. دونك بي غتكون غادا في هاد لو سونس. دونك غنحاول نمثلها. دونك غناخد هنا واحد الفلاش. دونك نورمالمون بوان دابليكاسيون غتكون هي سي، دونك هنا وغتكون غادا المهم نحاول نمثلها شويه كبيره. دونك هادي هي اف، دونك نكتب وحدها اف هي لا فورس دو لا بلاس. شويه لكم دونك اللي بغى يحبس الفيديو يحبسو ويعاود. يعني نورمالمون هاد الفيل هذا ولا هاد لاتيج غي يتانكلينا ولكن لليسار ماشي اليمين. من بعد ثلاثه قال faire le bilan de la force des forces qui s'appliquent sur la tige à l'équilibre pour représenter ces forces dans une figure dans la position d'équilibre. دونك نورمالمون غنشوفو شنو هما لي فورس اللي مابليكيين على هاد التيج هذا، واخا. دونك بيان سور كاينه فورس دو لا بلاس هي اف. بيان سور هاد التيج هذا عنده اون ماس اللي هي 12 ملغ غتكون البوا، غتكون بي. اون بليس هاد التيج هذا راه معلق في هاد البوان ا، معلق في هاد لاكس دو روتاسيون، متفقين؟ اللي هو دلتا. عندي حتى الرياكسيون ديال هاد لاكس فيكس. بيان سور غيكونوا ثلاثه ديال لي فورس. دونك بالنسبه للسؤال ثلاثه بيان سور سيستيم ديتود ديالنا ولا سيستيم ايتودي دونك هو لا تيج. دونك غتكون عندي بي
bien sûr P il y a le poids bien sûr de la tige. ثاني حاجة غتكون عندي F. Donc F راه ديجا هضرنا عليها. Donc il y a la force de la place. La force de la place. ثالث حاجة هي R. Bien sûr R هي la réaction de l'axe de rotation. Donc هادو هما ثلاثة ديال لي فورس اللي كاينين. دونك عفاكم ما ديروش لاكتيفيتي بزاف راه كنحاول نكتب راه هادشي نيميريك. بعد اللي قال لك faire le bilan ديال هاد لي فورس qui s'appliqueront sur la tige à l'équilibre. بالك vous pouvez représenter ces forces sur une figure. دونك غنحاولوا نبريزونطيو هاد لي فورس sur هاد الفيغور ولكن ماشي هاد الفيغور هذا. هنا راه كان باقي عندنا لو تيج فيرتيكال. بيان سور ملي غتكون هاد لا فورس دو لا بلاص هاد التيج ما يبقاش بلاصتو. دونك غيبقى له واحد لانكلينيزيون بواحد لونغل الفا ما يبقاش هكا راجع انكليني. كنحاول انني ندير لكم واحد الفيغور سامبل. مثلا هذا هو التيج ديالنا واخا ندير لكم لي بوين. دونك هذا هو التيج. هذه نورمالمون اللي لتحت مثلا هي البوين بي. هذه اللي هنا هي البوين ا. بيان سور البوزيسيون الفيرتيكال انيسيال هو هذا ملي كان التيج هابط نيشان واخا باش كان في الميركور. هنا هاد لونغل هادي هي الفا ياك قالوا الفا هي 40 دوغري. دونك هادي هي لونغل دانكلينيزيون. بيان سور هنا في الوسط في الشكل راه عطاونا جي. في الوسط ديال هاد لو تيج كاينه جي. دونك هادي هي الجي. ومنساوش كاينه سي من تحت الجي. كنا كاين لو شومونيتيك وكاينه البوان سي. كاينه من تحتها واحد شويه. دونك هادي هي البوان سي. بيان سور قلنا بان كاينين ثلاثه ديال لي فورس. نبداو الفورس نبريزونطيو لا فورس الاولى. لا فورس الاولى هي البوا. بيان سور البوا دائما كنمثلوها في السونتر دينيرسي يعني في الجي. و البوا دائما كتكون vers le bas vers le centre de la terre. غناخد فلاش غنديروها بي غنديروها في السونتر جي. وبيان سور غتكون vers le bas. هادي هي بي هي البوا. من بعد كاينه اف لا فورس دو لا بلاس. بيان سور لا فورس دو بلاس قلنا غتكون اليمين ولكن لا فورس دو لا بلاس دائما كتكون بيربونديكولار مع اي. دونك اي ما ننساوش قبيله كان هنا كان طالع هكا. داك علاش كانت اف غادا بحال هكا. فاش قالوا السؤال اللي قبل قالوا ريبريزونتي اف ملي كيكون عندي لو تيج فيرتيكال. دابا مابقاش فيرتيكال رجع اون ايكيليبر. يعني اف دائما غتبقى بيربونديكولار لاي. دونك حنا عارفين بان اي غادا من ا لبي. كنحاول نمثلها هنا اي هذا هو لو سونس ديالها. دونك هذا هو اي. يعني اف بيان سور غتكون بوان دابليكاسيون هي سي وغتكون بيربونديكولار مع هادي. ناخد ندير لكم اف. دونك هي غتكون بيان سور في سي واخا وعفاكم غتكون بيربونديكولار. كنهبطها ما قدرتش ماشي مشكل. دوك الامور راها في بوان سي. هادي هي اف. عفاكم راها في البوان سي وهنا بيربونديكولار مع لو تيج لحقاش لو تيج هو اللي دايز فيه هادي. خصها يكون دائما بيربونديكولار. هادي اف. دونك باقي اخر وحده هي رياكسيون دو لاكس دو روتاسيون. دونك هي كاينه كنديروها في ا. بيان سور ممكن نمثلوها كيما بغيتو لحقاش ما عارفينش حنا لو سونس ديالها. اللي عارفين بانها ان لو تيج راه اون ايكيليبر مثلا ممكن نجيو نمثلوها جو سي با بحال هكا. هادي واخا هي ار هي الرياكسيون دو بلو. كلامو هادو هما لي فورس ثلاثه بهم ريبريزونطاسيون لو تيج اون ايكيليبر ماشي في ليطا فيرتيكال. ملي كان في ليطا فيرتيكال كان قلنا هاد الانتيربتور كان مفتوح يعني ما كانش عندي لو كورون يعني ما كانش عندي هاد لا فورس هادي لا فورس دو لا بلاص. دابا عندي لا فورس دو لا بلاص عندي بي وعندي ار وبيان سور لو تيج هذا راه اون ايكيليبر. سالينا السؤال ثلاثه كنظن فير لو بيلون دو لا فورس. دونك درنا لي بيلون ودرنا ريبريزونطاسيون ديال هاد لي فورس سور الفيغور واخا. قالك 4 دوني ليكسبريسيون دو لا فورس qui a provoqué l'inclinaison de la tige et précis son sens et sa direction. Bien sûr, شكون هي la force اللي دات لي l'inclinaison ديال لا تيج. بيان سور هي لا فورس دو لا بلاص. ما كانش هاد لا فورس دو لا بلاص اصلا لو تيج غيبقى في البوزيسيون فيرتيكال. قالوا لنا عطيونا ليكسبريسيون ياك دوني ليكسبريسيون دو لا فورس. دونك نشوفوا شنو هو ليكسبريسيون دو لا فورس.
وغادي نقول لكم شنو هو السونس اي ديريكسيون ديالها. بيان سور غنحاول نمسح هادشي للفوق باش نكتب. عارفين بان لا فورس دو لا بلاس هي اف فيكتور ايكال كنديرو اي لانتونسيتي دو كون الكتريك كنضربوها في لا ديستانس في ال، يعني في البورسيون اللي كاين على الانتيريور ديال لو شون مانيتيك. الا جانا هنا دونك شنو هي البورسيون اللي كاينه على الانتيريور ديال هاد لو شون مانيتيك؟ هي البورسيون دي، ماشي ال كامله، ماشي غروند ال، ولكن غير دي. دونك نورمال نديرو هنا اي فوا دي فيكتور برودوي فيكتوريال شون مانيتيك اللي هو بي. دونك هذا هو ليكسبرسيون ديال لا فورس دو لا بلاس. دونك اي فوا دي فيكتور برودوي فيكتوريال ديال بي. عفاكم هنا راه هاد دي ماشي ال كلها، ماشي ال، ماشي لونغور ديال الفيل كامله، غير البورسيون اللي كاين في لو شون مانيتيك اللي هو دي. هذا ليكسبرسيون من باش نبغاو لو سونس اي سا ديريكسيون. بيان سور في لو سونس ديريكسيون، لو سونس ديريكسيون بيان سور تقول انه راه بيربونديكولار، راه بيربونديكولار. شوفوا دونك هنا كاين التعامد، دونك بيربونديكولار ولا لا تيج، دونك هو بيربونديكولار سور لو تيج اي سور لو شون مانيتيك. دونك لو شون مانيتيك ما نساوش بانه راه داخل الداخل، دونك لو شون مانيتيك راه اونترون، دونك لو شون مانيتيك اونترون او هذا هو لو تيج. دونك نورمال هاد اف راها بيربونديكولار على التيج وكذلك بيربونديكولار على لو شون مانيتيك اللي هو اونترون. السؤال 5 قال لك دوني ليكسبرسيون de l'intensité de la force qui a provoqué l'inclinaison de la tige en fonction de I, B et L. Donc ما بغاو F ولكن ماشي l'expression ديال الفيكتور، بغاو l'intensité ديالو. كنحيدو الفيكتور، باش نحيدو الفيكتور دونك غتبقى لي بأن F égale à I bien sûr fois T fois B، وكنضربو في السينوس ديال لونغل اللي كاينه bien sûr ما بين T وما بين B. ودائما هاد لونغل هادي اللي كاينه بين لونغل اللي كاينه بين بي و دي كتكون هي بي سور 2 يعني 90 دوغري. ولا حسبتو في الكالكول السينوس ديال بي سور 2 غتلقاو بانها هي ا. اي با كونسيكونس دونك لا فورس دو لا بلاس اف غتبقى غير اي فوا دي فوا بي ايكال هي اي. بيان سور هاد دي هادي راها هي ال سور 4، دونك هي اي فوا ال سور 4 فوا بي. L'expression ديال F هي I fois عفوا دونك هي I fois L fois B sur 4. دونك هذا هو l'expression ديال F en fonction ديال I و L و B. دونك لا لاحظتو قال لك en fonction ديال I و B و L. 6 قال لك le figure ولا le point G étant le centre d'inertie de la tige, exprimer la distance H en fonction de L. باغيين H en fonction de L. دونك لاحظوا هنا عطاكم هادي من هنا حتى هي H. دونك نحاول نحيد هاد F ونحل نخلي غير C. دونك نورمالمون هنا إلا كملتو هادي غتلقاو هنا في الوسط راه هي C. كما بغاو لا ديستانس H en fonction de L، بغاو هاد H en fonction ديال L. نورمالمون L راه هو لونغور ديال التيج كامل من ا حتى ل بي. واخا نحاول نمسح هنا باش نكملو. عقلوا بان اف كتساوي اي فوا ال فوا بي سور 4. دوك غنحتاجوها من بعد من ا ل بي هي غروند ال. دونك كيفاش غنلقاو الريلاسيون ما بين اش وما بين ال اللي هي ا بي؟ لاحظوا هاد الحاجه بان هاد اش هادي اش من هنا حتى لهنا هي من ا حتى لين حتى ل سي. دونك الا كملنا هاد البروجيكسيون ديال اش غنلقاو بان كاينه بوان سي اللي هي الميليو ديال هاد الشو مانيتيك. لا لونغور اش دونك هي اس. دونك غنبدا بها غنكتبو بان اش ايكال اس. الا جينا لهاد اس من ا حتى ل سي دونك اس سي لاحظوا فيها جوج الحوايج، فيها ا جي، فيها من ا حتى ل جي دونك ا جي بلس جي سي، فيها ا جي بلس جي سي. دونك ا سي غنزيد نكمل غنديرو ايكال ا جي بلس جي سي. نرجعو لهاد ا جي. دونك شنو هي ا جي؟ بيان سور ا جي هاد جي راه هي الميليو ديال ا بي، وعارفين بان ا بي كامله هي ال. دونك ا من ا حتى ل بي هي ال، و ا جي في نظركم غتكون هي النص ديالها. دونك نورمالمون ا جي غتكون هي النص ديال ال. نديرو هنا ايكال ا جي هي النص ديال ال يعني ال سور 2 بلس
شنو هي جي سي؟ من جي حتى لسي، من جي لسي الا لاحظتوا بان هنا من جي حتى لهاد البلاصه هادي هي من جي حتى البلاصه هادي هي دي. بيان سور جي سي غتكون هي النص ديال دي، دونك جي سي هي دي سور 2 بلس جي سي هي دي سور 2 ايكال، دونك هي ال سور 2 بلس شنو هي هاد دي؟ بتيت دي الا جاتو هنا بتيت دي غتلقاو هي ال سور 4، دونك هاد دي هادي غنعوضوها ب ال سور 4. بيان سور ال سور 4، ال سور 4 هنا كاينه 2، دونك هاد هي ال سور 4 نزيد نقسموها سور 2، دونك 2 فوا 4 هاد هي 8، دونك غندير هنا بلس ماشي مشكل ندير لكم بلس هي ال قلنا دا هي ال سور 4 وبيان سور كاينه واحد 2 لتحت دونك فوا 2، دونك هادشي كامل غيخرج ايكال، دونك هي ال سور 2 بلس ال سور 8. بيان سور غنوحدو المقامات، مقام 1 هو 8، دونك هنا جوج غنضربها في 4 باش تعطيني 8، دونك حتى هادي غنضربوها في 4، دونك هي 4 ال بلس ال بيان سور اللي كتساوي 5 ال sur 8. H كتساوي 5 sur 8 fois L. En appliquant la théorème de moment, montrer que l'intensité de la force qui a provoqué l'inclinaison de la tige F égale 4 sur 5 mg sinus alpha. Donc باش نبينو هاد l'expression هذا، donc غنابليكيو ما يسمى ب théorème de moment. donc فوقاش كنخدمو بهاد théorème de moment كنخدمو بها ملي كيكون عندي واحد لو كور اون ايكيليبر. دونك عافاكم غنمسح هنا بويسكو حنا عندنا ان تيج، التيج ديالنا راه اون ايكيليبر، قالوا بان التيج راه اون ايكيليبر، دونك لا تيج اون ايكيليبر. بيان سور هاد التيج هذا راه نورمالمون اون روتاسيون، ملي كيكون عندي اون روتاسيون كنخدمو بلو مومون، الا كان عندي ماشي اون روتاسيون اون ترانسلاسيون كنخدمو بلا سوم ديال لي فورس. بيان سور اي حاجه اون ايكيليبر كيكون عندي لا سوم ديال لو مومون ديال لي فورس كاملين بارابور لهاد دلتا ايكال 0. بيان سور هادي ملي كيكون عندي اون روتاسيون، الا كان عندي اون ترانسلاسيون كنديرو غير لا سوم ديال لي فورس ايكال فيكتور نول. دونك هادي اللي غنخدمو بها. بيان سور هنا شنو هما لي فورس اللي كاينين ثلاثه ديال لي فورس، كاينه اف و بي و ار. دونك غيكون عندي لو مومون ديال اف ديال لا فورس دو لا بلاص بلس لو مومون ديال بي ديال بوا بلس المومون ديال R ديال رياكسيون ديال اكس دو روتاسيون بيان سور يكون ايكال ا 0. دائما لو مومون ديال رياكسيون ايكال ا 0 ملي كيكون عندي سون فروتمون. هما اصلا قالوا لنا بان دونك عندي واحد موفمون دو روتاسيون سون فروتمون، دونك هيا دونك هاد هذا كابابل دو تورني سون فروتمون اوتور دان اكس فيكس. ملي كيكون عندي سون فروتمون بيان سور لو مومون ديال رياكسيون راه ايكال ا 0. دونك بقى لي هنا جوج ديال لي مومون، مومون دو اف و المومون دو بي. كنا غنجيب لو مومون ديال اف، بيان سور المومون هي بلوس او موان اف فواحد لا ديستانس، غنكتبها هنا. دونك عافاكم عقلوا معايا على هاد اش، غنكتبها هنا واخا خصني نبقى عاقل عليها نحتاجها من بعد. دونك غنمسحها دابا ماشي مشكل. دونك نكملو لو مومون دو اف، دونك غتكون هي نورمالمون بلوس او موان اف فواحد لا ديستانس نسميوها دي، حتى مومون دو بي دونك حتى هي بلوس بيان سور بي بلوس او موان بي فواحد لا ديستونس نسميوها دي ا باش متلفناش مع داك دي هنا دي 2 بيان سور ايكال 0 لحقاش هذا ايكال 0. دابا باش نعرفو بلوس لو موان شنو كناخدو واحد لو سونس بوزيتيف ديال الروتاسيون. مثلا انا هنا ناخد بان لو سونس بوزيتيف ديال الروتاسيون هو هذا، متفقين؟ دونك هذا هو لو سونس بوزيتيف، يعني هذا الاتجاه هذا هو لو سونس بوزيتيف ديالو. بيان سور شوفوا هاد اف شنو كدير، دونك اف غادا في لو ميم سونس ديال هذا السونس بوزيتيف اللي عطيتكم هنا، يعني هاد اف انا كدور ليا الجسم ديالي في لو سونس بوزيتيف، دونك غتكون بلس. دونك غتكون بلس ماشي موان، دونك بلس اف فوا شنو هي هاد لا ديستونس دي ا؟ لا ديستونس دي ا هي اننا كناخدو داك لا لين داكسيون ديال لا فورس ديالي، دونك نورمالمون هذا هو لين داكسيون ديال لا فورس، وكندير بروجيكسيون ديال لاكس دو روتاسيون على هاد لا لين هادو. ولاحظوا هنا كاينه زاويه قائمه، دونك نورمالمون لا دينا بروجيكسيون من هنا حتى لهنا، هذا هو لا لين ديال لا فورس، لا لين داكسيون ديال لا فورس هي هادي، كندير بروجيكسيون ديال لاكس دو روتاسيون على هاد لا لين. بيان سور هنا كاينه زاويه قائمه، يعني لا ديستونس هي هادي، هي من ا حتى لين حتى لسي، دونك غتكون هي اف بيان سور فوا غتكون ا سي. نجيو لبي، شوفوا بي كاينه فيغ لو با، دونك هذا هو لو سونس بوزيتيف ديال الموفمون، ولكن شوفوا بي شنو كدير، داك نورمال تير خصو يمشي هكا، هذا هو لو سونس بوزيتيف موفمون ديالو، ولكن بي كترجعو في لو سونس انفيرس، يعني بي غتكونش بلس غتكون موان. دونك موان بي فوا
شنو هي دابا هاد دي دو قلنا كنمشيو لديك لا فورس بي وكنديرو البروجيكسيون ديال هادي على ديك لا لين داكسيون. بيان سور هذا راه ماشي بروجيكسيون خصها تكون زاويه قائمه. بيان سور غنمشي لهاد بي وغندير لين داكسيون ديالها. دونك غنحاول اني نزيد لكم واحد لين داكسيون مثلا. دونك هذا مثلا هو لين داكسيون ديال هاد لا فورس اف، وغندير البروجيكسيون ديال هاد البوان على هاد لين داكسيون. دونك البروجيكسيون، دونك نورمالمون هذا هو دلتا، نديرو البروجيكسيون. دونك البروجيكسيون غيعطيني، عفوا طولتو بزاف، دونك نديرو البروجيكسيون، نعاود ندير لكم بروجيكسيون. دونك من هنا دونك البروجيكسيون داكوغ تقريبا. وهنا بيان سور كاينه واحد الزاويه قائمه واخا. دوك البوان هادي ديال البروجيكسيون مثلا معرفتش نسميوها البوان اش، دونك هادي البوان اش. دونك لما حنا شوفوا شنو درنا، دونك درنا هذه هي الفورس بي، درنا لين داكسيون ديال، يعني طولنا لين داكسيون ودينا بروجيكسيون ديال هاد البوان هادي ا على هاد لين داكسيون. دونك عطاتني هنا زاويه قائمه، دونك عطات لي البوان سميوها اش، دونك هنا زاويه قائمه. دونك لا ديستونس دي دو هي هادي من ا اش، دونك هي ا اش. دونك غنزيد هنا ندير لكم فوا، غنكتب ا اش، دونك فوا ا اش ايكال زيرو. دونك هي بلس، دونك دائما اف. شنو هي ا سي؟ ا من ا حتى ل سي، من ا حتى ل سي، راه قلنا سي هي هاد اش. دونك من ا حتى ل سي هي اش. وشنو هي اش؟ داكشي خليته مكتوب هنا. دونك اش هي 5 على 8 فوا ال. المهم من ا قبيله درنا حسبنا من ا ل سي، قلت لكم بان راه هي اش. دونك درنا اش كتساوي ا سي، بدينا كنخرجوا. دونك نورمالمون اش بالنسبه لينا ولا ا سي بالنسبه لينا هي اش. دونك هنا غندير اف غنضربها فوا اش في تي اش، دونك فوا اش موان هنا بي. بيان سور عارفين بانها هي ام فوا جي، دونك بي ام فوا جي. شنو بقى لي؟ بقى لي ا اش. دونك خصني نخرج ان هاد ا اش شنو هي. دونك باش نعرفوا هاد ا اش شنو هي، شوفوا هنا كاينه واحد لونغل الفا. شنو دايره مع هاد لونغل؟ دونك هاد لونغل الفا مع هادي غيكونوا متقابلتان داخليا. دونك نورمالمون حتى هادي اللي هنا حتى هي الفا. دونك هادي وهادي راهم جميعهم الفا، لحقاش هنا كاين واحد المستقيمان متوازيان، واحد المستقيم كيقطعهم. دونك هاد هي وهادي متناظرتان داخليا. شنو كيمثل هاد ا اش؟ بيان سور هنا راه كاين مثلث قائم الزاويه، هذا بيان سور هو الوتر، هاد اس جي، اش جي هو الوتر. وشنو كتمثل هاد ا اش؟ هاد الضلع كوتي ا اش بارابور الفا، دونك هو لوبوزي، دونك هو المقابل. دونك المقابل في الماط هو السينوس. دونك غيكون عندكم سينوس ديال الفا، دونك السينوس ديال الفا كيساوي المقابل هو ا اش على الوتر. وقلنا بان الوتر هو ا جي. دونك غنكتب دابا حاليا غنكتب ا جي، دونك هو ا جي. بيان سور حنا باغيين ا اش، دونك ا اش غتساوي هي ا جي غنضربوها سينوس ديال الفا. وبيان سور ا جي من ا حتى ل جي، نرجعو لهنا ا جي قبيله قلنا بانها هي النص ديال اب، يعني النص ديال ال. دونك نورمال ا جي هي ال سور دو. دونك غتبقى لي بان ا اش، دونك ا اش هي ال سور دو فوا سينوس ديال الفا. غنجي نعوض هنا، دونك هنا فوا ال سور دو فوا سينوس ديال الفا هادشي كامل ايكال زيرو. دونك نحاول نكمل هنا. دونك نورمالمون اف فوا اش، دونك شنو هي اش؟ لقينا اش هي قبل بعدا من داكشي نجيبو هادشي لهيه باش نشوفو شحال غتساوي هاد. دونك هاد ام جي ال سور دو سينوس الفا نجيبوها للطرف الاخر، دونك هما موان اللي هي راجع بلوس. دونك غتبقى لي اف فوا اش غتساوي هي ام فوا جي فوا ال سور دو سينوس ديال الفا.
دونك حنا غنعوض حتى هاد اش، دونك غتبقى لي هي اف فوا، دونك اش قلنا هي 5 على 8، دونك 5 على 8 فوا ال تساوي ام فوا جي فوا ال سور 2 بيان سور سينوس ديال الفا. كاينه هنا ال كاينه هنا ال، دونك غنختزلو ال مع ال، دونك غتبقى لي اف تساوي، دونك 8 كاينه في المقام، دونك غتطلع غتضرب في 8، دونك غنضربو في 8 ونقسمو على 5، دونك هي 8 على 5 فوا ام فوا جي سينوس ديال الفا، و بيان سور ديفيزي بار 2 منساوهاش. دونك 8 على 2 قسمنا 8 على 2 هي 4، دونك غتبقى لي اف كتساوي 4 على 5 بيان سور فوا ام فوا جي فوا سينوس ديال الفا. دونك هادي هي اف. دونك حنا لقينا بان اف هي 4 على 5 ام جي سينوس الفا. سمحوا لي على هاد الكتابه، راه كنحاول راكم عارفين راه كنكتب غير في البيسي. دونك اف كتساوي 4 على 5 ام جي سينوس ديال الفا، هي اللي قالوا لنا هنا. دونك قالوا لنا بان اف كتساوي 4 على 5 ام جي سينوس الفا. دونك هذا السؤال 5. آخر سؤال قالك on déduit l'expression de l'intensité de champ magnétique en fonction de M, G, L et alpha. Donc ما بغاو دابا l'intensité ديال le champ magnétique. Donc l'intensité ديال le champ magnétique يعني بغاو B. Donc هنا le champ magnétique يعني بغاو B en fonction ديال M, G, L, alpha. Puis calculer sa valeur. Donc شنو غنحتاج بيان سور هنا باش نلقاو le champ magnétique. حنا لقينا هاد F la force de la place هي 4 على 5 ام جي سينوس الفا، هي اللي نحتاج. اون بليس في السؤال اللي في واحد السؤال قالوا لنا يعطينا ليكسبرسيون ديال اف، فين هي دون ليكسبرسيون دو لا فورس كي بروفيك لانكلينيزيون اون فونكسيون هادي 5. دوني ليكسبرسيون دو لا فورس اون فونكسيون ديال اي و بي و ال، بيان سور هادي فورس دو لا بلاس، حتى هادي اللي لقينا دابا فورس دو لا بلاس. دونك غنديرهم بجوجهم كيتساواو، نشوفو شنو غيخرج لينا. دونك نحاول نمسح هاد الشكل، ما بقيتش محتاجو. دونك ممكن انكم تحبسوا الفيديو وتشوفوا هادشي من جديد. انا غنمسح. دونك نورمالمون السؤال 5 لقينا بان اف كتساوي، دونك هي اي فوا ال سور 4 فوا بي. دونك هادي هي اي نورمال في دي صغيره فوا بي، و دي صغيره قلنا هي ال سور 4 فوا بي. ودابا عاوتاني عندنا اف بيان سور كتساوي هي 4 على 5 فوا ام فوا جي فوا سينوس ديال الفا. بيان سور هادو بجوج بيهم متساويين، دونك غيكون عندي اي فوا ال سور 4 فوا بي غتكون كتساوي 4 على 5 فوا ام فوا جي فوا سينوس ديال الفا. دوك حنا باغيين هنا بي، دوك الا بغينا بي بيان سور غنضربو في 4 ونقسمو على ال، غنضربو في 4 ونقسمو على ال ونقسمو كذلك على اي. دونك هي غنعاود نكتب هاد 4 على 5 فوا ام فوا جي فوا سينوس ديال الفا، وغنضرب في المقلوب ديال داكشي اللي كاين حدا بي، يعني غنضربو في 4 وغنقسمو على اي فوا ال. واش ممكن نختزل؟ ما عندي باش نختزل، غير ان 4 في 4 هي 16. دونك غيبقى لي لو شون مانيتيك بي كيتساوي، دونك نورمالمون هو 16 على 5 بيان سور فوا ام فوا جي فوا سينوس ديال الفا. بيان سور 4 راه هي ضربتها في 4 هي 16 بيان سور في 1 على اي ال، ولا ممكن هاد اي ال جيبوهم حدا هاد 5. صافي وغنديرو لابليكاسيون نيميريك. غنعرفكم في لابليكاسيون نيميريك ردو البال. دوك 16 على 5 سا مارش، 16 على 5 سا مارش. هاد ام لا ماس راه عطاونا كنظن بالميليغرام، كنظن فين هي، دونك فوالا عطاونا بالميليغرام. دونك ردو البال راها بالميليغرام، دونك الميليغرام
بيان سور نحولوها لكيلوغرام خصنا نضربو في 10 أس ناقص 6. دوك عفاكم هاد 12، دوك نكتبها حداها. دوك هادي خاصكم تضربوها في 10 أس ناقص 6 باش تحولوها لكيلوغرام. كون كانت بالغرام غنضربوها في 10 أس ناقص 3، ولكن هي بالميليغرام دوك غنضربوها في 10 أس ناقص 6. دوك نعاود، كون كانت بالغرام غنضربوها في 10 أس ناقص 3 باش تحولوها لكيلوغرام، ولكن هنا عندكم بالميليغرام دوك غنحولوها نضربوها في 10 أس ناقص 6. دوك غنضربوها في 10 أس ناقص 6 باش تحولوها للكيلوغرام. الجي عطاوها لكم هي 10 نيوتن. الفا بيان سور عطاوها لكم هي 40 كنظن، 40 دوغري غير كالكول باش ديروها خصها تكون كالكول بالدوغري. 1 سور اي عطاوها لكم هي 10 امبير. او ال كذلك ال عطاوها لنا بالسنتيم، دوك خصنا نحولوها لمتر. دوك باش نحولوها لمتر غنضربوها في 10 أس ناقص 2. دوك ال غنضربوها بيان سور في 10 أس ناقص 2، في 10 أس ناقص 2 باش نحولوها المتر. بيان سور ملي نحسبو هادشي انا ميم حسبتها خرجت ليا تقريبا هي 0.078. 0.078. بيان سور لونيتي ديال بي ديال الشون مغنيتيك هي الطوموبيل المعروفة هي تسلا. دونك كنتمنى انكم ولا كنت قربتكم للتصحيح ديال هاد التمرين، تكونوا فهمتوا. اللي عنده شي سؤال ولا شي حاجه يصيفط ليا ميساج ولا يخلي لي كومونتير. دوك نخليكم شوفوا ليكزارسيس بلاتي عليكم. دوك هذا هو ليكزارسيس ديال لا فورس الكترومغنيتيك ولا لا فورس دو لا بلاص. نفكركم بان راه غادي نخلي لكم لو ليان فيغ الفيديو اللي مازال ما شافش الكور، ونخلي لكم اللين كذلك لهاد ليكزارسيس هذا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.